موقع اليوم يا جماعة موقع جميل جدا اسمه 3D Icons. 3D Icons فيه حوالي 4000 واكثر من ايقونات، من characters، ومعظمها طبعا 3D، وكثير منها موجود مجاني بدقة عالية، بدقة عالية. طبعا فيك تتصفح انت الموقع لتحت وتشوف مثال على ال icons اللي ممكن موجودة تكون. حلو، 3D تستخدمها بشغلك الخاص الى اخره الى ما لا نهاية، او ممكن طبعا انت تعمل search على شيء معين بدك اياه. فمثلا كمبيوتر، فلاحظ راح يعطيك امثلة laptops او computers. طبعا في منه free، في منه مجاني، يعني خيارات و options عديدة جدا لحتى تشوف انت ال ال الامثلة المطروحة. فالموقع اسمه 3dicons.com، زي ما حكيت لكم اكثر من 4000 3D icon و characters. تحياتي.